السلام عليكم معشر الاقتصاديين، صافا لاباس عليكم؟ كلشي مزيان كيدوزو لي زيكزامان ديالكم؟ كنتمنى تكونوا دوزتو لي زيكزامان ديالكم مزيان. كنتمنى تكونوا اون بصفه عامه بصحه جيده. غبورات هادي غبرنا عليكم نظرا لبزاف ديال الظروف الخدمه، شويه راحه، وكنظن نتوما راه الاغلبيه ديالكم كلشي دوز لي زيكزامان ديالو. تقريبا الاغلبيه ديال الجهات المغربيه دابا ساروا لي زيكزامان ديالهم. بالنسبه با كونسيكونس راه غادي نبداو هاد الحلقه هادي ان شاء الله غادي تكون اول حلقه في الدوزيام سيمستر او بيان سيمستر اس 2 اللي غيكون فيها ان شاء الله غنهتم بها ان شاء الله. نعطي فيها دروس ديال لا ميكرو ايكونومي 2 و لا كونطابيليتي جينيرال 2 و لا ماكرو ايكونومي، و دو طون طون غندير لكم ريزومي ديال الماناجمنت 2 اللي غادي يكون تقريبا كل 20 جور ولا كل 15 جور. غندير لكم بالنسبه غير الماناجمنت اللي غتكون كل 15 جور ولا 20 جور ولا جو سي با. المهم غتكون حصه مطوله وفيها ريزومي اللي هي جلوباليزي ولا فيها بزاف مجموع فيها ما امكن البروغرام ديالكم. دونك وبالنسبه للجهات المغربيه الاخرى اللي كنظن مازال عندهم لغه خاباج، مازال ما وصلش، مازال ما دوزوش حتى لغه خاباج. الا مازال عندهم مشكل ولا بغاوني نخدم معاهم دي زيكزامان ولا دي زيكزارسيس اللي بغاوهم هيا فيخليهم في لاباج اوفيسيال ديالنا ايكولاند اللي تابعه لهاد القناه، ولا يخليهم ليا في الكونت فيسبوك في بيرسونيل ديالي، و بيان النيميرو ديالي راه كاين في الديسكريبسيون لتحت. دونك هادشي اللي كاين كمقدمه بالنسبه لهاد الحلقه وبالنسبه للدرس ديال اليوم. راه غادي يكون على لا ميكرو ايكونومي و واحد بتيت انتروداكسيون على لا ميكرو ايكونومي اس 2، وبالضبط على الكومبورتمون ولا السلوك ديال البروديكتور ولا ديال المنتج اللي كينتج لينا هذيك لا كونتيتي ديال اكس اللي كنا كندرسوها في لو كومبورتمون ولا في السلوك ديال المستهلك. داكوغ، دونك على بركه الله ندوزو للدرس ديالنا ديال اليوم. ومرحبا بكم كاملين. بون كما كتشوفوا العنوان ديال لا ميكرو ايكونومي في هاد السيمستر هادي اللي هي الاس 2 هو الكومبورتمون ديال البروديكتور، بيان السلوك بيان التصرف ديال البروديكتور تحديدا التصرف ديالو في الانتاج ديالو بيان في لا كونتيتي برودويت اللي كينتجها لينا هو هاد البروديكتور. وهاد السلوك هذا في الانتاج يكون خاضع وبيان سومي لبزاف ديال الاعتبارات اللي هي اجتماعيه واللي هي اقتصاديه وبزاف ديال الشروط. يعني الانتاج ديالو ما كيكونش هكذاك اعتباطي ولا عشوائي. داكوغ، دونك ماشي غادي الشركه وغادي تبدا غادي تنتج لينا هكذاك. دونك خصها دير بحسابها بزاف ديال الاعتبارات وبزاف ديال العوامل. داكوغ، دونك العنوان الرئيسي ديال هذا الدرس هذا هو لا فونكسيون دوفر دو لونتربريز اللي كنرمزو ليها كيو اون فونكسيون بدلاله البري. داكوغ، دونك هذا هو الرمز السليم ديال لا فونكسيون ديال لوفر. داكوغ، اللي وكتساوي او بيان ممكن ترمزو ليها بهذا الرمز اللي هو اكس. درتو لكم هنايا، قصتو نديرو لكم بحيث ممكن بوسيبل انكم تلقاوهم في لي زيكزامان او بيان في لي زيكزارسيس ديالكم، بس ما تلفوش وما تفاجئوش. داكوغ، دونك عندهم نفس المعنى كيو بيان اكس. داكوغ، هادو شنو هي هاد لا فونكسيون دوفر. داكوغ، هنا درت لكم Q ou bien X en général est un objectif visé naturellement par le consommateur avant l'entreprise ou avant هذاك البرودكتور بحيث l'agent productif. كتجيني هاد الجملة هادي، هاد Q ou bien X اللي هي اللي قلت لكم لا فونكسيون دوفر هي الهدف المرتبة الأولى عند الكونسوماتور المستهلك اللي غادي يستهلكها ياك قبل من لونتربريز. داكوغ، بحيث هاد لونتربريز هو لاجون برودكتيف او بيان الوحده المنتجه. داكوغ، واخا الوحده المنتجه هي اللي كيكون عندها الهدف ديالها هي الانتاج باش توفرو، ولكن هاد الانتاج هذا راه تيكون هدف عند الكونسوماتور قبل من البرودكتور. داكوغ، هذه الفكره الاولى. داكوغ، بوغ
D'accord, l'objectif d'abord, l'objectif lié pour répondre à leur manque, autrement dit, leurs besoins en maximisant l'utilité. اللي هي قريناها في الأسئلة. d'accord. est-ce que تعني الجملة هذه الثانية بس هاد الهدف ولا الهدف ديال الكونسوماتور اللي هو ديك لا كونتيتي برودويت الهدف ديالو avant l'entreprise اللي هو لاجون برودكتيف. الهدف من هذا الشيء كامل اشنو؟ بس هاد الكونسوماتور هذا يحيد هذاك لو مونك او بيان البوزوان او بيان الاحتياج لهذاك البرودوي كالكونك. داكوغ. بس علاش؟ بس يحاول يدير واحد يحاول يطلع او بيان يزيد في المنفعه ديالو او بيان السعاده ديالو، ماكسيميزي السعاده ديالو عن طريق شنو؟ التغطيه ديال ديك الحاجه في هذاك البرودوي. داكوغ. هذه هي ليدي الثانيه اللي كاينه في هاد التيغي هادي. داكوغ. نتمنى تكونوا فهمتوا التيغي الاولى ديال لا فونكسيون d'offre de l'entreprise. Cette Q ou X est une quantité. دابا هذا الشرح ديالها العلمي اذا صح التعبير. داكوغ. est une ou bien محدد est une quantité d'un produit offerte produite. هاد Q ou bien X هي واحد الكميه ديال واحد المنتوج معروض في السوق. offerte يعني معروض في السوق، و بيان برودويت يعني منتوج ماشي كنقصد بها منتوج يعني خاضع لواحد العمليه ديال الانتاج. منتوج. داكوغ. ماشي زعما ان اوبجي اللي هو منتوج، كنقصد بها العمليه ديال الانتاج. برودويت. داكوغ. بحال كما كنقولوا بالعربيه اسم مفعول خاضع لواحد العمليه اللي هي عندنا في هذه الحاله منتوج. داكوغ. par le producteur ou l'entreprise. Donc, en fonction de plusieurs facteurs imposés à cette action, l'offre, tout en espérant de réaliser les gains. Donc, l'objectif du producteur qui réalise les gains. Donc, نشرح لكم هذه الجملة هذه الثانية. هاد كما قلت لكم هاد الكي هي واحد لا كونتيتي برودويت او بيان اوفرت في لو مارشي بار لو برودكتور اللي هو المنتج او بيان الشركه ديالنا بدلاله او بيان على حسب او بيان خاضعه لبزاف ديال العوامل المفروضه امبوزي سيت اكسيون بزاف ديال العوامل على هاد العمليه ديال الانتاج. سيت اكسيون اونتر بارونتيز لوفر. داكوغ. دونك فهمنا بان كاين عوامل كيتحكموا في هذه العمليه ديال الانتاج كيخليو هذه العمليه ديال الانتاج خاضعه ليهم. هذا الشيء كامل علاش؟ الهدف منه باش نغياليزي لي بينيفيس او بيان لي غان، باعتبار انني انا شنو؟ انا مقاوله او بيان شركه كندير هذاك الانتاج ديالي. داكوغ. نتمنى تكونوا فهمتوا هذه التيغي الثانيه. داكوغ. On peut citer parmi ces facteurs qui régit la production. يعني ممكن أننا كل شيء نسبي. وخا هو العلم من الإيمان، كيكون العلم يعني في هذيك اللحظة اللي حنا كندرسو فيها تيكون مطلق، ولكن راه كل شيء نسبي. داكشي اللي درت لكم parmi ces facteurs qui régit يعني اللي كيحكموا هاد العمليه ديال الانتاج كي ريجي لا برودكسيون. العامل الاول واللي هو عامل مهم وبيان واحد الكويفيسيون اللي هو ديستيناتور وبيان عامل موجه لهاد العمليه ديال الانتاج هادي، وعامل مهم واحد البارامتر اللي هو مهم بزاف اللي كيعطيني واحد الاشاره ديال القدره الشرائيه بالنسبه لهذاك المستهلك. هو اللي كيتحكم من بين العوامل المهمه اللي كتحكم ليا حاجه طبيعيه اللي كتحكم ليا في لا فونكسيون ديال البرودكسيون. باغ اكزومبل الا كان البري طالع راه لونتربريز غتشجع، هذا كاكزومبل غتشجع باش تنتج كثر. داكوغ. العامل الثاني اللي هو البوا دو فوليوم دو لا سوسيتي لا كونسوماسيون،
يعني البوا دو فوليوم دو لا كونسوماسيون. هذا تا هو عامل درتو لكم هنايا ومهم بزاف. شنو كنقصد به لو بوا الفوليوم ديال لا سوسيتي؟ يعني الحجم ديال لي كونسوماتور اللي كاينين في هذيك لا زون، داكوغ. الحجم ديال المستهلكين، العدد ديال الافراد. يعني كل ما طلع، يعني اذا بمعنى اخر ستادير كل ما طلع باغ كل ما طلع العدد ديال الافراد كل ما لا كونتيتي برودويت راه غتطلع، داكوغ. دونك هذا هو عامل مهم اللي كيحكم لينا على لا برودكسيون بيان لا فونكسيون دوفر، داكوغ. العامل الثالث اللي هو لو نومبر دي زونتربريز، داكوغ. يعني كل ما كان العدد ديال لي زونتربريز كثار، يعني ما خصني ناخذها بعين الاعتبار. يعني ما خصني ناخذ بعين الاعتبار بان راه كاينين منافسين اخرين كينتجوا البرودوي وكينتجوا هذاك البرودوي. دونك ما خصنيش انا ندير واحد البرودكسيون اللي هي كثيره، حيت كاينين واحدين اخرين كيديروا هذيك لا برودكسيون، داكوغ. بالنسبه للعامل الرابع اللي درت لكم هنا، تا هو عامل مهم بزاف، هو لا ليني du temps productif ou bien le terme, d'accord. La ligne du temps productif اللي هو خط الزمن، داكوغ. الا كنت مثلا انا يلاه بديت في لا برودكسيون ديالي ولا يلاه حليت المقاوله ديالي، داكوغ. كيكون الكابيتال ديالي مازال في لي مومون بيان في داك البدايه ديال خط الزمن تيكون مازال ضعيف. دونك لا برودكسيون ديالي غتكون ضعيفه. وحتى دوك لو سافوار فير، هذا من رايي انا الشخصي، حتى دوك لو سافوار فير مازال ماشي اوبتيمال، داكوغ، مازال ماشي مزيان، داكوغ. اي دونك لا كونتيتي غتكون البرودوي غتكون هابطه، وحتى لو بري غادي يكون هابط. وفي الدروس الجايه غنقول لكم علاش حتى لو بري غادي حتى لو بري غادي يكون طالع، باردون. وفي الدروس الجايه غادي نقول لكم علاش، داكوغ. عاوتاني في المرحله متطوره من هذا خط الزمن هذا، يعني في المستقبلا غادي تكون هذاك لو كابيتال غادي يتزاد مع الوقت، داكوغ. دونك اي اونتربريز راه كتسعى باش اوغمونطي لو كابيتال ديالها. دونك الانتاج ديالها غادي يكون كثير، غادا تشجع باش دير واحد الانتاج كثير، وباش تقاوم به هذاك الانخفاض ديال الثمن اللي كيكون من بعد، نظرا للمنافسه اللي كتكون في السوق، داكوغ. حتى هنا هادو راه عوامل مؤثره بزاف هاد لا فونكسيون ديال لوفر. وحتى هنا غنكون تقريبا هضرنا على الاغلبيه ديال العوامل اللي داخله واللي كتخلي هاد لا فونكسيون دوفر خاضعه ليها. داكوغ امبليك ان البروبليماتيك اللي غادي تكون عندنا في اخر المطاف من وراء هاد الريزومي هادي، اللي هي عباره على الانتروداكسيون غلوبال ديال لا فونكسيون دوفر. الاشكاليه المطروحه دابا غتكون لا بروبليماتيك اللي هي لا بروبليماتيك بوسي، الاشكاليه المطروحه اي دو كومون ديتيرميني سيت برودكسيون. هاد الانتاج هادي وبين هاد لو كيو هادي كونترانتي، داكور، مقيده ولا خاضعه بار تو سي فاكتور ايمي، يعني اللي خاضعه لهاد العوامل الظاهره كلها، داكور. وهاد البروبليماتيك هي المحور اللي كيحوم عليها الكومبورتمون ديال البرودكتور في هاد الاس 2 كامله. وهي هاد البروبليماتيك هي غتوجهكم التوجيه الصحيح، وغتبقاو غاديين في الخط المستقيم والصحيح، وما يبقاش يكون عندكم داك الزيزاغ وداك التشويش في دماغكم. تكونوا عارفين راسكم فين غاديين ولوبجيكتيف ديالكم، داكور. دونك حتى لهنا درنا الريزومي ديال هاد لا فونكسيون دوفر ديال لي زونتربريز. ان شاء الله في الدروس الجايه ان شاء الله راه غادي نكملوا الدروس ديالنا، وغنزيدوا نتعمقوا
اكثر واكثر وندخلوا في لي ديتاي وندخلوا في لا براتيك. ولكن راه هذه الدرس وهذه الحلقه الاولى راه هي اهم حاجه اللي غادي توجهكم وتخليكم ويخلي هذاك لا براتيك يعني فاسيل بين يديكم. ان شاء الله في الحصه الجايه ان شاء الله غادي نديروا الكونتينياسيون ديال الكومبورتمون ديال البروديكتور، ونقدر ندير فيها واحد بتيت ابليكاسيون صغيره ونزيد نكمل لكم لا تيوري ان شاء الله. دونك نتمنى انكم تكونوا فهمتوا ونكون وصلت لكم لي زيدي برينسيبال و لي زيدي جينيرال ديال لا فونكسيون دوفر. كانت هذه الحلقه ديالنا ديال اليوم، وكنتمنى تكونوا او بيان كنتمنى ان نكون فهمتكم ووصلت لكم لي زيدي برينسيبال، الافكار الرئيسيه والفكره العامه اللي كيتمحور عليها هذا الكومبورتمون ديال البروديكتور بالنسبه لهذا الدوره اللي هو لا كونتيتي برودويت بار البروديكتور بيان المنتج، وكاع لي فاكتور اللي دايرين بهاد لا كونتيتي برودويت، لي فاكتور اللي مهمين حتى هما اللي غنطرقوا ليهم من بعد في الحلقات الجايه. كيف ما قلت لكم نعاود نفكركم بان الدروس اللي غنطرق ليهم القناه نادر عدله ايكولاند بالنسبه للموديول اللي هما 4: لا ميكرو ايكونومي، لا كونتابيليتي جينيرال 2، لا ماكرو ايكونومي والماناجمنت 2. وهاد لي موديول اللي قلت ثلاثه غادي يكونوا الدروس فيهم اسبوعيا. داكوغ، دونك ديروا بالكم، وغنبقى نعطيكم المواعيد ان شاء الله تقريبا واش غادي يكون تقريبا لو بارطاج ديالهم غيكون في نهار واحد. دونك 3 الحلقات غادي يكونوا في نهار واحد تقريبا ان شاء الله. دونك لي موديول غادي يكونوا اسبوعيا. اش كانت هذه الحلقه ديالنا، نتلاقاو ان شاء الله في الحلقه الجايه. لو طرافاي كي في لا ديفيرونس. السلام عليكم.